السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ معكم لنا من قناة نادر جيمنج. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا لعبة ترك سيميليتر الجزء الثاني. زي ما بدنا لكم مرتين في اليوم. اليوم أول مرة الساعة 1 الظهر، فبسم الله خلنا نبدأ. طبعا اليوم حملتنا هذه الكلمات على وسمي الطريقة. أنا أتوقع من تانك بنزين ولا تانك موت ما أدري والله. طبعا Let's get started. بسرعة. Drive safe. هذا الزر على اليمين تحت، اضغط هذه نشغله. والآن هو يعني ثابت بسرعة، بس خليه بس نعيد خليه 100. فبسم الله دقيقة كذا ويلا Turn left. Continue straight. Turn right. يعني في حالها، يعني ما يحتاج. Continue straight. في نهاية المقطع بقول لكم شوي. Turn right. طبعا هذه نص طيارة يعني. إذا ما وقفت يعطيني مخالفة. رجليني خلينا نطفي الموتور.
بعدين نستنى شوي ويلا نشغل. يلا نثبت السرعة. طبعا هذا اللي تحت مثبت السرعة، هذا اللي تحته عندي بريك يعني اللي يعني تقريبا ما بيجي الصباح، يعني الآن تقريبا الفجر. مية خمسة دولار، لا بأس. هذا اللي هو طبعا نظام انه يكون فيها زر تضغط عليه يجيلك المراعي الثانية. المراعي اللي على اليسار ما نثبت بسرعة. الشوك يعني، وفي عدد كذا رقم تحت معناته يعني كل ما ينزل في الدقيقة والنوم بس
ايوه الشمس تطلع والله. غير الوضعية. على احسن اضيع عندي ما ادري ليش. يا الصباح وقفل النور من حالي. بعد تقريبا 15 كيلو متر. الآن جاء ندار النخاس، بدأ يجوع وبطلع أصوات يعني كأنه جاي. وإذا النوم صار صفر يبدأ يعني الشاشة تصير سوداء، يعني كأنه يغمض عينيه، يغمض عينيه بعدين يفتح كذا يعني. يفكر عينيه ويفتحها كذا. وطبعا زي ما انتم شايفين طلعت الشمس. Exit right. بعد 7 كيلو متر والشمس قدام قدامنا عن الناس. بس أحس بصار يا أخي مرة قعدت عليه تقريبا 5 دقايق. Continue straight. 5 دقايق والله ما أفكر شكله بس علي وبعطيني مصاري 50 ريال 50 دولار. شو عليه؟ إنه آخر شي والله 50 قعدت تقريبا 5 دقايق والله لسه ما فتحت شي خربان ما أدري إيش السالفة. قلت خلنا نمشي عاد 50 دولار ما تضر. إن شاء الله على اليمين. Continue straight. الشركة على اليمين. Destination. حلو يلا هناك الموقف نسجل كنك اللي معانا. شي مثبت السرعة نشتغل احنا نفس. الحمد لله كنا عندنا حلو. طبعا اعلان ما عليكم منه قبل. اعلان لعبه ما ادري وش. المهم المجموع حق المهمة كلها 5358 دولار. طبعا يا شباب احنا جالسين نجمع فلوس عشان يعني نشتري شاحنات احسن وننتقل لمراحل احسن. طبعا اذا بروح اقرب ملحق يعني مثلا هنا في مهمات في هنا على اليسار سي هذه عليها برتقالية في مهمات سي، وفي هنا سي 1. هذه سي 1 معناته لازم اخذ موتر يكون سي 1 في الكراج موجود. نوع السيارة فولفو حقها 80,000 دولار وانا معي 68 تقريبا قربنا عشان نشتريه ونروح مهمات احسن. بس والله علينا وصلنا في المقطع ان شاء الله بيعجبكم. اذا عجبكم الفيديو تعطوني لايك والاشتراك وفعل جرس التنبيهات عشان تكونوا اول واحد في المقطع، واشوفكم مقطع ثاني. السلام عليكم.